عمر النايف. عمر زياد. عمر النايف. عمر نايف زيد. عمر نايف. عمر الزايد. الشهيد عمر النايف. الشهيد عمر النايف. عمر الزايد. عمر النايف اللي هرب من سجون الاحتلال، هرب من البلد وانتقل من دولة لدولة لحد ما وصل بلغاريا. كان قادر يرجع يختفي مرة تانية ويخوض نفس التجربة، لكنه قرر يتحدى. أيام قليلة بتفصلنا عن جنازة عمر النايف. عمر النايف رح يتم تشييع جنازته في صوفيا من غير الإجابة على أسئلة كثيرة، منها مين تواطأ على قتله، كيف تم قتله، كيف تم اغتياله. على مدار 2 وأكثر لم أستطع تجاوز قضية الشهيد عمر النايف، فاستمرار طريقة معالجة الملف من بداية استدعائه لتسليم نفسه وصولا لاستشهاده وما بعده بيعني استمتاع الاحتلال برفاهية الوصول لأي مطلوب بده إياه بأي مكان وكيف ما تحصل. على مدار تاريخ القضية الفلسطينية اعتاد الاحتلال استخدام أدواته المباشرة وغير المباشرة لتنفيذ عملياته وإغلاق الملفات، وبالنسبة لهم في قضية عمر النايف عمر انتهى وأغلق الملف. وللي بيعرفش مين عمر، هذا تعريف سريع عنه. ولد عمر النايف في جنين عام 1964، انضم للجبهة الشعبية لتحرير فلسطين وعمل في صفوفها. لما كان عمره 22 سنة شكل مجموعة ضمت أخوه حمزة وصديقه سامر المحروم، ونفذوا عملية طعن في البلدة القديمة بالقدس قتل فيها مستوطن. اعتقل بتاريخ 15/11 في 86 وأغلق بيته في 87، وانحكم عام 89 ل 99 سنة، يعني مؤبد مدى الحياة. في سنة 90 أضرب عمر عن الطعام لمدة 40 يوم، وأنهى إضرابه في مستشفى بيت لحم اللي نقلوه له تحت الحراسة المشددة بعد تمثيله إنه عنده مشاكل نفسية، وبعد ما جسمه تعب من الإضراب نقلوه خوفا من استشهاده داخل السجن. كسر إضرابه بحضور والدته وبلش يتعافى. تواصل عمر مع رفاقه في الجبهة الشعبية لترتيب تهريبه من المستشفى، ونجح بالفعل في الهروب. تجربة اختفاء وهروب ل4 سنين. تواصلت مع حمزة النايف أخو عمر وسألته عن التفاصيل. الحفاظ على حياته انتقل للخليج، قرب نقطة على قطاع غزة. في غزة تم طبعا اجتياز الحدود لسينا. في سينا استقبلهم واحد بدوي ليلة واحدة في الصحراء. مين كان رفيقه معه؟ كان ياسين مراغة. تمام. هناك طبعا نقل للقاهرة. وصلوا للدار هناك كانوا هيئين له شقة، كان ممنوع الخروج منها. بعدها انتقل للحدود عبر الحدود على ليبيا، حصل على جواز سفر يومي. فيما بعد انتقل لتونس، انتقل هناك لتونس في قيادة المنظمة وقيادة الجبهة. وهاي الفترة في تونس تم تقرير المسافة على سوريا باعتبار انه مركز الجبهة. كان طبعا عمر يعني مقرب للرفيق الحكيم، وكان مقرب للرصاص والكادرات في سوريا. بعد فترة يعني في كان لي اخو عاطف اسمه الله يرحمه في بلغاريا، كان رجل اعمال وبائع في بلغاريا. عمل على انه يجيب عمر لعنده ويستخدمه للشغل في بلغاريا. امتى طلع على بلغاريا؟ طلع يعني بال94. مجموع مسار الهروب حمزة كم سنة؟ 4 سنين. بعد وصول عمر لبلغاريا هل استمر الاحتلال بملاحقته؟ قدروا انه يصير باله ويحطوه، لانه بنمشوا وراه بالحرب، بنمشوا وراه وفتحوا قضيته، وانه احنا استطعنا يعني الجهود القيادي انه نحقق هاي المسألة. الحكي صار ب 2001 لما قتل السفير. واستقيت انا عمر، كانت تطلق علاقة كويسة، نبأته يعني ما يعني يتصرف بشكل طبيعي وما هي على تصرفات تثير الشبهات وكذا، وقلت له في بلغاريا سعى ونجح عمر في تأسيس حياة فيها عيلة وشغل وعلاقات اجتماعية. انضم لأخوه عاطف واشتغل معه، تزوج رانيا وكونوا عيلة وجابوا 4 أبناء. توفى أخوه عاطف وتوفى ابنه حمزة ودفنهم في صوفيا. ومع صفقة شليط استقبل عمر أخوه الأسير المحرر حمزة وزوجوا فيها، واستمر عمر في العمل للقضية الفلسطينية وانخرط بكافة نشاطات الجالية الفلسطينية، وكمان مثل الجبهة الشعبية في بلغاريا. يعني سعى لتشكيل أفضل حياة ممكنة لأسير هارب ومحروم من وطنه وعيلته وأحبابه. لكن هالحياة انقلبت باستلام وطلب لتسليم نفسه للسلطات البلغارية عشان يتم تسليمه للاحتلال واستكمال محكوميته.
لحظة استلام الاستدعاء كانت اللحظة اللي بيرجع فيها عمر المطارد المطلوب، ولكن في زمن صعب على الأحزاب تنظم فيه مسارات هروب جديدة، والسفير ما بينبهك فيه من خطر قادم غير إنه الاحتلال كان عامل اتفاقية تعاون أمني مع بلغاريا. وبعدين طبعا الإسرائيليين استغلوا توقيع الاتفاقية وكذا، فبلش يعني يفتح بالملفات القديمة، فقال لك ايش العلاقات مع البلغار يعني سيدي، فطلبوه. بعد ما طلبوه أخذ احتياطاته، طلع من بيته، حكى مع أصحابه، نام في بيت صديق، وأمن تليفوناته عند صديق آخر. بس مع هذا كله ما أخذ الوقت الكافي ليستعد لمرحلة جديدة. سارعت الأحداث في يوم الاستدعاء، فأصبح عمر في اليوم التالي ضيفاً ثقيلاً على سفارة فلسطين في صوفيا، وهون بدأ فصل جديد من الحكاية. خلال العمل على هذا التحقيق حصلت على نسخة من الإفادات اللي قدمت للجنة التحقيق الأولى، واللي كانت الأقوال فيها عفوية، وتسريب صوتي لإفادات لجنة التحقيق الثانية اللي إفادتها كانت أكثر تنسيقاً، غير الوثائق والمقابلات مع عائلة عمر وأصدقائه وأبناء الجالية والمتابعين للقضية، الأمر اللي ممكن يساعدنا نشوف بشكل أوضح خلفيات القضية وتبعاتها، ويمكننا أكثر من قراءة تفاصيل ما حدث مع عمر. مهم التنويه أنه الكثير من المحوريين بالقضية رفضوا التعاطي العلني مع الإعلام، لهيك سيتم إخفاء هوية بعضهم بناء على طلبهم للحفاظ على أمنهم الشخصي. من لحظة وصول عمر للسفارة وحتى خروجه منها شهيداً برز اسمين في التحقيقات: ممدوح زيدان ضابط المخابرات الفلسطينية، والسفير أحمد المذبوح. وأعرف أن عمر النايف تعرف عليه فترتنا إلى بلغاريا، وسويت العلاقة فيما بيننا حيث أصبحنا بصعيد بيننا علاقة عائلية وأسرية كنت تشكل في وحدة من التقديم. يعني نقطة إيجابية في التعامل معه، خصوصا اللي زي عمر كمان بتعامل معاه فيها، بأنه في الآخر كان بين كتائب الأقصى وكان مصاب، يعني له تاريخ معين، بيعطيكاش إنك تتعامل معاه بلغة يعني بحتة إنه ابن جهاز. وفقاً لأكثر من شهادة، علاقة عمر مع ممدوح كانت علاقة مقربة، لكن كمان ظل عمل ممدوح في جهاز المخابرات يثير في بعض الأحيان عند عمر الحذر. أنا أحمد المذبوح وليد مخيم الراشدية، هاي مهمة جدا. درست في مدرسة المخيم، وبعد ذلك في مدرسة بيت سعادة الطفولة أبناء شهداء ومجاهدي الثورة الفلسطينية في جبل لبنان، وبعد ذلك أكملنا دراستنا العليا في روسيا الاتحادية، وتخرجنا بدرجة دكتوراه جراحة كلى ومسالك بولية، وبعد ذلك عملنا سفيرا لدولة فلسطين حتى الآن. لما اجى السفير للعمل في صوفيا لم يجد الترحاب المعتاد من أبناء الجاليات بالسفراء، كونه كان بعيد عن الصورة النمطية للسفير، المناضل القديم صاحب الإرث السياسي والتجربة الدبلوماسية، وطبعا ابن حركة فتح. عمر كان من القلائل اللي رحبوا في السفير، لكن الود اللي صار بينهم انكسر بعد فترة قصيرة مع تبعات رفض السفير عمل عمر ضمن طاقم السفارة. هاي العلاقة المتوترة بروي الصحفي حافظ البرغوثي أحد مشاهدها. كنت في الجناح حيث يقيم الرئيس، وكنا معه في وفد رسمي في زيارة إلى صوفيا، وخرجت من الجناح وفي الخارج كان هناك مجموعة من الشباب يجلسون ويتحدثون، فإذ بأحدهم يقول: هاي الأستاذ حافظ البرغوثي. قلت له: شو في القصة؟ سلمت عليهم، قال لي: يا أخي بدنا نشوف الرئيس والسفير منعنا. قلت له: بسيط، استنى شوي. عرف لي على حاله. عمر النايف أنا بعرفوش ولا يعني ما شاب حليم واشقراني. قلت له: لحظة. جاءت على الجناح، دخلت لقيت الرئيس، بقول له: بدي شاب برا ما بعرفوش، بقول بدنا نشوف الرئيس مقيم هنا. قال: خليه يدخل. ما كنتش منتبه للسفير انه سمع كلامي او شيء كيف عرف، فرجعت بقول له: تعال تفضل. اخذته، دخلت انا. السفير هذا حطيته على صدري، قال: لا ممنوع. قلت له: مين؟ قال: انا السفير. قلت له: يا اخي السفير شو خاصك؟ انت مش عارفني انا مين؟ زعت هذا ودخلته عند الرئيس، وقعد عند الرئيس، بعرفش ما قعدتش معهم. وبهاي التراكمات الشخصية فضل عمر المبيت في بيت ممدوح أول ليلة بعد الاستدعاء، وفي صباح اليوم التالي ما بين الساعة 6 و7 توجهوا سوا للسفارة وقعدوا في مكتب ممدوح.
عند وصول السفير الساعة 9 تفاجأ بوجود عمر وطلب منه الخروج من السفارة، واعتبر وجوده ورطة. السفير ما توقفش ثانية واحدة باتفاقه مع الخارجية الفلسطينية على إخراج عمر من السفارة، ما توقفش على الإطلاق ولا دقيقة ولا ساعة لغاية اغتيال عمر. خلينا نحط الأمور الشخصية على جنب ونشوف المستوى الرسمي. جهاز المخابرات العامة تبنى قرار ممدوح إحضار عمر للسفارة ورحب فيه، الأمر الواضح من رد عارف صالح المسؤول عن ممدوح: خيرا فعلت. وكمان في مقاله ناصر عدوي خلال اجتماعه مع عمر بحضور السفير وآخرين: البيت بيتك وما حدا بيقدر يطلعك من هون. وجهة نظر الخارجية الفلسطينية كانت النقيض التام، واللي تبنت وجهة نظر السفير المذبوح. أنا اتصلت قلت لهم انه ممدوح فرض علي وجود جايب عمر مطلوب للعداله ب1 2 3 4 مش عارف شو ايش الموقف. قالوا الموقف لا احنا ما بنقدرش نستقبل وضعنا الفلسطيني بيسمح لنا نحن في معركه دبلوماسيه وسياسيه مع البلغار ولا مع الاسرائيليين. هل تفعيل أقسام الشكوى ضدي إلى جهاز المخابرات من خلال السفير عن طريق وزارة الخارجية بخصوص قيامي بإدخال محامين لعمر، وأنني أنا من حضرته إلى السفارة. موقفين الخارجية والمخابرات الفلسطينية كانوا متناقضين، وهذا انعكس في انعدام تام للتنسيق فيما بينهم في معالجة القضية. مثلا السفير عرف بالصدفة خلال اجتماعه مع المخابرات البلغارية لبحث قضية عمر عن انه في وفد للمخابرات الفلسطينية جاي لصوفيا لمقابلة المخابرات البلغارية لبحث كمان قضية عمر. من خلال متابعة يوميات عمر داخل السفارة بنقدر نقسم فترة وجوده فيها لقسمين: مرحلة عمر الضيف ومرحلة عمر المقيم. عمر الضيف في السفارة لحين تأمين مسار هروب له خارج بلغاريا. أبرز ملامح هاي المرحلة كانت تضييقات السفير على عمر لحتى يقبل بواحد من مسارات التهريب ويخرج من السفارة، الأمر اللي اضطر عمر يشغل ضغط من قيادات في الجالية الفلسطينية على السفير. انتهت هاي المرحلة بعدول عمر عن فكرة التهريب وقراره البقاء في السفارة، واللي كان لهاي الأسباب: أولاً معرفة عمر بوجود فرص لعقد صفقة مع القضاء البلغاري وإمكانية سقوط قضيته بالتقادم. ثانياً الحراك التضامني اللي عزز قناعته بالبقاء في السفارة، خاصة بعد تلقي وعود بتكثيفها. ثالثاً رفض عمر كل خطط التهريب بدون ضمانات، واللي نوقشت معه من جهات رسمية مثل السفارة والمخابرات والجبهة الشعبية، وجهات غير رسمية مثل أصحابه ومقربين من السفير. ولهاي الأسباب قرر عمر الإقامة في السفارة، وصارت بيته اللي بينام وبيصحى وبيأكل وبيشرب وبيقابل عائلته فيها. آخر يوم عمر طلب مني أني أحضر له أغراض، أجيب له ملابس داخلية وأجيب له قصاصة الأظافر. طلبها مني، يعني شدد عليها لأنه كان طالبها مني من قبل وأنا نسيت. وطلب مني انه اجيب اكل وخبز زياده، لانه انا بدخل عندي كل اسبوع يوم الجمعه وبضل للسبت للاحد للاثنين لاروح، عشان ما ينقصنا خبز. اهم شيء مقدورا داخل سفارة بلاده في بلغاريا: عمر نايف زايد. عمر زايد. فلسطيني عمر نايف. عمر الزايد. اغتيال الأسير المحرر عمر نايف ببلغاريا. في الوقت اللي تلقينا فيه خبر استشهاد عمر وحملنا الاحتلال المسؤولية وناقشنا مستوى تقصير السفارة، كان في مين بيروج إنه عمر انتحر. بدأ بعض الناس من الجالية والناس المقربة للسفير في إنهم يروجوا لفكرة الانتحار. هذا الشخص أول واحد حكى إنه هذه عملية انتحار في اللحظة الأولى، وعمر لسه لا دكتور ولا حد جاب سيرة، يا دوب كان واصل. تعيد لي إياها جزئية هاني يوسف اللي هو الكشف وإيش حكى يومها. أي واحد أخصائي بيجي يستنتج إنه انتحر. كان جثمانه محطوط على كنبة في الممر أول ما تدخل على السفارة. بعد ما كشفت عن وجهه للوهلة الأولى واضح جدا وجود علامات ضرب والعنف. وجهه كان معبى بالدماء، كان في علامات
أثار ضرب على وجهه، منطقة فوق العين، طرف راسه من الخلف كان في بقعة دماء أيضا، باقي أنحاء جسمه، إيديه، رجله كان فيها كسور، قدمه من تحت وجروح. رجل الشهيد من منطقة الفخذ كانت مربوطة بقشاط، والقشاط موجود مباشرة على اللحم. من الساعات الأولى خرج السفير المذبوح ونفى للإعلام وجود آثار ضرب على جسد عمر، واستخدم مصطلح وفاة مش مقتل، وقال إنه استند على الطب الشرعي البلغاري اللي ما كان وقتها طلع أي تقرير. طب هل كشف السفير بنفسه على عمر كونه دكتور؟ كشف عن وجه الشهيد، نظر إليها بطريقة حقيرة جدا ورمى الإحرام من غير ما حتى يحكي كلمة الله يرحمه. ولما عبر أبناء من الجالية عن غضبهم من السفير، تبنى المقربين منه وعلى رأسهم وليد العطي وإبراهيم ضغمش الدفاع عنه، مع التنويه حينها إنه رح تظهر أدلة تغير رأيهم ورأي العيلة. ايش حكوا بالضبط؟ انه انت ما عندكش في بعض المعلومات اذا شفتها بعينك نحن حورجيك اياها وقتها حتغير كل رايك في انه نتحمل مسؤوليات مين اللي قتل عمر النايف. اصبر مش عارف ايش، بعد صار حديث طبعا قلت لهم انا هذا في شو ورجوني اياه. هذا في 27 هذا صباح اليوم الثاني. صباح اليوم الثاني، نعم الساعه 10 الصبح. بحثت عن الأدلة اللي ظهرت بعدها، وجدت إنه السفير اعتبر ورق حصلت على نسخة منه من مصدر خاص، ورق قيل إنه مكتوب بخط عمر، واعتبره السفير وصية أو رسالة انتحار من الساعات الأولى وقبل حتى فحص الورق. ما قدرتش أتحقق من مطابقتها لخط عمر نظرا لجمع النيابة العامة الفلسطينية كافة الأوراق المكتوبة بخطه من العائلة. نوقش الورق من قبل السفير في اجتماع عقده فور وصوله صباح الاغتيال، وقبل السماح للمحققين الجنائيين بالبدء في عملهم، وبحضور بعض العاملين في السفارة وشخصيات أخرى لا تحمل أي صفة داخلها تبرر وجودها بهيك اجتماع في الساعات الأولى. بعد أيام من الاغتيال ظهر الورق وقدم للجنة التحقيق الأولى، وتسبب بإرباك كبير نتيجة تناقض أقوال السفير مع العاملين في السفارة جمال عبد الرحمن وزهير الأشوح حول من وجدها أولا. تقرر بعدها نقل عمل لجنة التحقيق من داخل السفارة إلى فندق صوفيا هوتيل بالكان. في الفندق تراجع السفير عن الورق وشكك بأنه عمر اللي كتبها. الغريب أنه رجع تبناها بعد هيك في مراسلاته ومحادثاته مع أبناء الجالية لتأكيد أن ما حصل كان انتحار، ولهيك بنلاقي أبناء من الجالية متبنيين اليوم فرضية الانتحار. السفير عنده وصية عمر خط كده. عنده إيش عفوا؟ وصية عمر. وصية عمر. وفي البحث عن أدلة أخرى بنلاقي فيديو مصور من داخل السفارة بيروي فيه ابن الجالية الفلسطينية في صوفيا والمقرب من الوزير أحمد المجدلاني هشام رشدان تفاصيل رواية انتحار عمر. هاي الثانية وهاي الثالثة، يعني خابط من الدحقة. وفقا لمصدر خاص وافق السفير على تصوير هشام رشدان للفيديو بعد ما عرف انه سيرسل للوزير المجدلاني، ورافق هشام ومعه عاملين آخرين في السفارة خلال التصوير. تم إرسال الفيديو للوزير المجدلاني وللسفير المذبوح. لماذا يتجول هشام رشدان ووليد العطي وإبراهيم ضغمش في السفارة ويجتمعون صباح الاغتيال بطاقمها دون أي صفات رسمية لمناقشة ما حصل مع عمر؟ كيف اطلعوا على أدلة قبل المحققين وأي طرف من العائلة؟ هشام رشدان اللي بيشتغل من سنين بأكبر شركة تأمين في بلغاريا بولنز، واللي تم تقنينها في بداية التسعينيات لتصير واجهة قانونية للجريمة المنظمة. ضمن تقرير سري سربته ويكيليكس السفير الأمريكي السابق جيمس باردو حول الجريمة المنظمة في بلغاريا، بيحكي فيه عن نشاط المافيات البلغارية في سرقة السيارات وتأمينها، وبقول عن بولنز السيارات المأمنة من بولنز عليها ستيكر خاص ليحميها من السرقة، واللي ما عليها الستيكر بتكون حلالهم. وإبراهيم ضغمش رجل الأعمال غير المعروفة أعماله، ورئيس وحدة من جاليتين في صوفيا لا وجود لها على الأرض ولا قيمة لها سوى اعتراف السفير المذبوح فيها. وليد العطي صديق السفير والمعروف في صوفيا بعلاقاته الوثيقة مع الأمن البلغاري وإحدى العصابات المحلية في صوفيا، واللي من خلالها بيقدم كوسيط خدمات مدفوعة الأجر.
بشرح لي كان وليد عن الدم انه انا عمر وقع وكذا وانا كان بلف وهذا دم. وليد كان بشرح لك داخل السفاره برا السفاره بصفته شو؟ بشرح لي عشان تقنعني يريحني يفهم انه انا الهجمه اللي بحكي عنها انا غلط، انا بالصلاه غلط يعني. عمر ما قدرش. مسرح الجريمة كان مسرح تفاعلي في وقت قصير ما بعد الاغتيال. كم الحضور اللي تحركوا فيه وعاينوا وكم العبث اللي صار فيه بيعطي فرصة لإثبات أو نفي كل فرضية ممكن أنت تفكر فيها. كثير ناس يعني كان في حد أدنى 50 واحد. بدأ العبث الواضح بمسرح الجريمة من لحظة تحريك زهير الأشوح وجمال عبد الرحمن وابنه رامي عبد الرحمن لجسد عمر ونقله من ساحة السفارة مصابا إلى داخل المبنى، بالرغم من أنه إصابات عمر وفقا لشهاداتهم بتخليك تخاف تتسبب بضرر أكبر من خلال تحريك جسم وهو بهيك حالة. لاحقا السفير قال أنه طلب منهم إدخال عمر إلى داخل مبنى السفارة خوفا عليه من الاعتقال. طبعا ساحة السفارة مثل مبناها كلها تعتبر أرض دبلوماسية، وإذا الشرطة البلغارية قررت اقتحام أرض دبلوماسية ما رح تفرق معها حديقة أو مبنى. وفقا للشهادات جمال عبد الرحمن حاول إبعاد ابنه عن القضية وتجنيبه كل تبعاتها وحتى الإدلاء بشهادته. رامي كان متأثر ومرتبك جدا في الأيام الأولى، أعلن الحداد وتجنب الإعلام وكل الحديث في الموضوع. رد علي بعد رفضه أكثر من الاتصال وأكد لي على رفضه الحديث في القضية. أصرت عليه يحكي لي مرة أخيرة وأكد لي على رفضه. ظهورك وشو ممكن ينحكى، بفكر يعني في فرصة على الأقل لأنه ينحكى لمرة واحدة وأخيرة وخلص يعني فعليا. يلي ما بيعود الفائدة على حدا. شهادة شخص مثل رامي غير مفيدة لحدا؟ كيف ومتى وصل؟ كيف شاف عمر؟ هل عمر حكى شيء؟ ليش نقلوا له داخل المبنى؟ كيف نقلوا له داخل المبنى؟ متى وكيف استشهد عمر؟ مين كان موجود وقت الاستشهاد؟ هذه الأسئلة كلياتها إجابتها محصورة عن ثلاثة: رامي عبد الرحمن، أبو جمال، وزهير الأشوح. شهادة رامي غير مفيدة لحدا. في مسرح الجريمة بعض التفاصيل تم تنظيفها مثل هاي البقعة، لكن ظلت آثارها لتفتح نقاش بين الحضور إنها بقعة استفراغ أو دم، لكن السفير حسمها في إفادته وقال إنها بقعة براز. فدخلت إلى الغرفة التي كان يقيم بها فشاهدت بعض أشرطة الأدوية فارغة وكانت نظاراته ومقتنياته وبلوزة مشطوحة على الأرض، وبعدها شاهدت وجود استفراغ في الممر المؤدي إلى الحمام، وعند الدخول إلى الحمام شاهدت استفراغ على كرسي الحمام. أغلب الحضور بيحكي عن تفاصيل الاستفراغ داخل الحمام، وعشان يوصلوا للحمام دعسوا على أثار الأقدام اللي كانوا بتباحثوا مين صاحبها. طيب وتليفونات عمر؟ وقد قمت بمسح الهواتف ومحاولة معرفة من اتصل بعمر أو من اتصل به أو أن آخر اتصال به، ولم أعرف أن أفتحها. بعد ما رجع جمال عبد الرحمن التليفونات لغرفة عمر وخلال مغادرة فريق المحققين الجنائيين مسرح الجريمة، ذكر أحد الشهود المحققين بتليفونات عمر تفاجأوا فيها ورجعوا وأخذوها وتحفظوا عليها لمدة 6 أشهر. بدأ فحص المحققين الجنائيين لمسرح الجريمة بعد حصولهم على الموافقة الخطية بعد بساعة من الاجتماع مع السفير، واللي وصل متأخر ساعة من استشهاد عمر وساعتين من علمه في الموضوع. ولرصد أحداث الساعات الأخيرة وحصرها استطعت الوصول لتليفونات عمر واتبعت آخر الاتصالات وجدولتها في محاولة لفهم مجريات الليلة الأخيرة تحديداً. أبرز المكالمات اللي أجراها عمر في آخر يوم كانت مع رفيقه ياسين مراغة، والدته، والعامل في السفارة عماد بدر. ولازم نضيف اتصال لممدوح زيدان وثقه تامر المسحال في تحقيقه سقوط في حرم السفارة، واللي كشف فيه مهمة سرية لممدوح كانت بتدور حول إخراج عمر إلى تركيا. اتصلوا عليه هن اثنين حوالين الساعة 5 وما رضوا يطلعوا. ما لقيتش أي وجود لاتصال ممدوح مع عمر على الهواتف، مش عارف إذا صار من خلال تليفون آخر أو حذف أو صار من خلال تطبيق الفايبر اللي للأسف تم إغلاقه من الشركة نتيجة عدم الاستخدام، وراحت معه كل المكالمات اللي تمت من خلاله. اتصال عماد بدر سبق اتصال ممدوح، ومن خلال مراجعة الإفادات بيتضح أنه اتصال عماد كان مجرد اتصال وسيط مع أمين سر حركة فتح في بلغاريا يوسف البدري.
تواصلت مع يوسف البدري وخبرني أنه كان وسيط أيضا من طرف منذر أبو زيد رئيس الجالية الفلسطينية في النمسا ومفوض العلاقات الخارجية للاتحاد العام للجاليات الفلسطينية. منذر طلب إيصال رسالة لعمر مفادها أنه نجح في إيصال ملفه لمكتب الرئيس محمود عباس من خلال مديرة مكتبه انتصار أبو عمارة، واللي راح يناقش خلال زيارة رئيس الوزراء البلغاري. وكمان رسالة أنه المخابرات الفلسطينية طلبت طلب من المخابرات البلغارية حول قضية عمر كخدمة مقابل خدمة قدمتها المخابرات الفلسطينية للبلغارية في ماليزيا. وتواصلت كمان مع والدة عمر وخبرتني، حكى معي عمر على الساعة 8 ونص وحكينا وانبسطنا. بعدين لو بحكي لي انه بده يجيني ضيوف يما عندي وبدي اروح احط القهوة على النار، بوديك بكرة ان شاء الله احكي بالنهار بكرة ان شاء الله. ودعيت له قلت له الله يرضى عليك ويسر امرك وينش لك مثل ما نشى اليوسف من البير بالسلامة. رجعت للشهود في مسرح الجريمة صباح الاغتيال، وأكد 2 منهم بالفعل وجود فناجين قهوة في المطبخ. زيارة لعمر في الليل خاصة ليلة الاغتيال زيارة مثيرة للشكوك، كون السفارة كانت تغلق في نهاية الدوام على عمر وحده وما حدا بيفتحها غير موظفي السفارة في صباح ثاني يوم. رجعت للإفادات والشهود وما لقيت أي ذكر أو علم بهيك زيارة، لكن سعدي عمار أكد لي حدوث زيارات مسائية لعمر أكثر من مرة. انت عندك علم عن زيارة عمر يعني زيارة ناس لعمر بالسفارة؟ هل عندك علم؟ نعم. مين اللي زار عمر في السفارة؟ جمال عبد الرحمن مستشار وممدوح كان يزور عمر بالسفارة. طيب خلينا نروح لاتصالات عمر مع ياسين واللي محتواها كان الأكثر إثارة للبحث، لأنه صديقه ورفيقه في الجبهة الشعبية وفي مسار الهروب الأول من البلد، وكمان كان قناة من قناتي تواصل عمر مع قيادة الجبهة الشعبية. حاولت التواصل مع ياسين وما كان في استجابة، لكن وجدت بعض الأجوبة عند رانيا وحمزة اللي خبرهم ياسين عن الاتصالات الأخيرة. يوم الخميس عمر حكى مع ياسين الصبح وكان مبلغه انه في محاولة لإخراجه هذاك اليوم. يعني هو حكى انه اول شيء قال لي انه عمر طلب مني انه حدا يطلع له على جناح السرعة زي ما بسموها من سوريا. تمام. شايف علي؟ وحكى انه اتصل فيه، حكي له انه ممدوح اتصل فيه وعمر مأكد له على انه مش راح يطلع يعني. فهمت علي؟ هو عمر نفسه كان هذا الشيء هذا قرار هو لحاله انه مستحيل يتصرف باي شيء الا لا يرجع لازم عشان يكون على علم كل شيء عمر يعمل. استشهد عمر وهو ممثل الجبهة الشعبية في بلغاريا واللي كانت على علم بكافة تفاصيل يومياته وقضيته، ولهيك قمت بالتواصل مع نائب الأمين العام للجبهة الشعبية أبو أحمد فؤاد وأجريت معه هذه المقابلة. السيد أبو أحمد فؤاد، هل تعتبرون ملف عمر النايف ملف تنظيمي أم ملف وطني؟ السفارة الفلسطينية في بلغاريا بمرجعياتها الأمنية والسياسية هي المسؤولة عن كل موضوع الشهيد عمر النايف من البداية حتى النهاية. الجبهة ليس لها علاقة من قريب أو من بعيد بالإجراءات والترتيبات التي قامت بها السفارة، فهي بأشخاص ومسؤولين محددين رتبوا كل الأمور وتكفلوا بحمايته، وكانت لهم مرجعياتهم بكل المواضيع المتعلقة بالرفيق الشهيد. هل كان بإمكان الجبهة الشعبية تقديم الحماية والحلول بمعزل عن السفارة؟ المسؤولية عن حياة الرفيق هي مسؤولية العاملين في السفارة وجهة الاختصاص. ما يهمنا كجبهة رعايته وحراسته الدائمة، حتى لو استدعى الأمر أن ترسل الجبهة من عناصرها حراسات دائمة له، وهذا الاقتراح قد رفض. كما تم الحديث عن إخراجه إلى دولة قريبة والجبهة تستلمه في بلد آخر، على أن تقوم جهة الاختصاص في السفارة بالترتيب المناسب، وهذا لم يحصل. لم يكن بإمكان الجبهة أن تقوم بأي عمل دون موافقة السفارة ومرجعياتها، لأن للسفارة صفة دبلوماسية وهي الأعرف بالطرق المناسبة لإنهاء الموضوع دون خسائر. كنا حريصين على أن تبقى السفارة على علاقة جيدة مع بلغاريا، ولكن ليس على حساب المناضل عمر النايف أو الجبهة الشعبية.
هل ترون في عدم الوصول إلى إجابات واضحة وعدم محاسبة أي شخص ممن تورطوا في القضية تقصيراً من الجبهة الشعبية؟ لم يصل الجبهة الشعبية حتى الآن تقرير مهني حيادي، والجبهة غير مقتنعة بالدعايات والإشاعات التي وردت على لسان البعض في السلطة والأجهزة الأمنية الفلسطينية. كانت وستبقى الجبهة تتابع الملف وتأمل من الجهات الفلسطينية المختصة أن تقدم تقريرها التفصيلي، خاصة وزارة الخارجية وأجهزة الأمن المعنية. هذه قضية مناضل أمضى سنين في سجون العدو وتمكن من التحرر رغم العدو وإجراءاته. يستحق منا جميعا كل الاهتمام وألا يذهب دمه هدرا. بناء على الأحاديث والإشاعات والدعايات والمعلومات وما ورد في الإعلام وما توصلت إليه في هذا التحقيق في قضية عمر النايف، إحنا أمام 3 فرضيات فقط. الفرضية الأولى محاولة انتحار، لكن محكمة الاستئناف البلغارية رفضتها لما قبلت الطعن اللي تقدمت فيه العائلة في تقرير الطب الشرعي اللي تبناها، واللي بالنتيجة بصير في شبهة على كل من روج إلها وحاول التدليل عليها. طالبت المحكمة بإعادة فحص وإدراج الأدلة والعينات اللي تم أخذها للفحص وما تم إدراجها في تقريرها، والأهم إنها رفضت التفسير المقدم للتسميم، وطالبت بتقديم فحص لكيفية حدوثه وأصل مصدره وكيفية دخوله لجسم عمر. وختمت بأنه النتائج اللي توصلت لها النيابة حول عدم وجود أدلة بخصوص عملية ارتكاب جريمة تعتبر خرقا لقانون العقوبات البلغاري. وقررت المحكمة إرجاع ملفات القضية إلى نيابة صوفيا التحقيق المستمر حتى اليوم. الفرضية الثانية هي محاولة اغتيال، ولكن على يد فريق غير محترف، كونه تركه عايش وأعطاه فرصة ليعيش ساعة على الأقل من لحظة وصول أول شخص للسفارة وحتى استشهاد عمر، وممكن يكون الهدف التضليل وفقا لرأي ممدوح زيدان. أما الفرضية الثالثة فهي إخراج عمر من السفارة. سلاف تشوفيلكوف خبير الشؤون الأمنية ومكافحة الإرهاب والنائب في البرلمان البلغاري وعضو لجنة الدفاع والأمن فيه ورئيس المجموعة البرلمانية للصداقة مع فلسطين ورئيس جمعية الصداقة الفلسطينية البلغارية تبنى فرضية إخراج عمر من السفارة بتاريخ 1/3/2016 بعد 5 أيام من الاغتيال. Аз мисля лично, по това, което зная, че е направен опит да бъде изведен и нещо в плана се е променило. Просто нещо в последния момент се е объркало. هل هي نفس خطة المخابرات الفلسطينية اللي كشفتها الجزيرة ولا كان في مخطط من طرف آخر؟ كيف وليش مشت المخابرات بتنفيذ خطة لإخراج عمر من بلغاريا رغم رفض الخروج من السفارة؟ هل وافق دون إخبار المقربين منه وتراجع قبل ساعة التنفيذ؟ حاولت التواصل مع أكثر من طرف داخل المخابرات الفلسطينية، لكن الجميع كان ملتزم بتعليمات داخلية بعدم الإدلاء بأي تصريح إعلامي. طيب، متذكرين هشام رشدان والوزير المجدلاني وفيديو الانتحار؟ خلال هذا التحقيق أكد لي مصدر خاص وجود مخطط آخر قبل بأيام قليلة من الاغتيال لم يتم الإعلان عنه ولم يظهر اسم صاحبه في هذه القضية من قبل، وهو الوزير أحمد المجدلاني، واللي بتبين إنه كان أكثر من متابع لتفاصيل القضية. وغير إنه طلب من هشام رشدان معلومات وتصوير فيديو صباح الاغتيال، طلب منه قبل بأيام قليلة من الاغتيال العمل على إخراج عمر من السفارة. رتب هشام رشدان الخطة وأعلم السفير المذبوح واللي أشار عليه بدوره بالتواصل مع سعدي للحديث مع عمر. أنا يقال إنه هذا الحديث اللي بين السفير ورشدان أنا بعرفش، ما عنديش معلومة عنه. تمام. لكن أنا بقول يقال إنه هشام رشدان هذا الكلام إذا صار في ال10 أيام الأواخر، ما صارش في البدايات، الأسبوع الأول والثاني والشهر الأول، في آخر 10 أو 15 يوم بالكثير. حصلت في هذا التحقيق من مصدر خاص على تسجيل صوتي لهشام رشدان وهو بروي تفاصيل الخطة. اتصلت بسعدي، قال له مرحبا، قال له مع سعدي انت المسؤول عنه، انت يعني الجبهة الشعبية، قلت له في جماعة، رحت على الموت قلت له ما بغى، قلت له بدنا $5 وصل على تركيا تسليم، انت تدفع بسموك يا تركيا وعندي اوامر انا منك، تصرفوا، شفت عليه خطر اتصرفوا، مش مشكلة مصاري، ما حد بدفع مني يعني مش مشكلة، ما حد بس قال لي الدكتور عليه قلت لك مش مشكلة، شفت خطر عليه حول فاتصل فيه قال لي اوكي اعطيني نص ساعة وارد لك خبر، انا بالنرويج، كانوا بالنرويج بعد حسب يوم اجى،
قلت له اوكي بستنى. انا حكيت مع الجماعه اللي المعلم ماشي مش سياره المعلم عنده، احنا ما بنوصل بالسياره. بحطوا بالسياره تطلع بس توصل على خطنا عشان بنسنوا هناك وبرجع. يعني لازم بروح وبرجع. الشباب يعني اتصل فيني بعد شي ساعه. قال لي شهر حكيت معه العمر ومش موافق، ما بدي يطلع. رافض يطلع. قلت له قال خايف، قلت له طب قلت له انه انا اللي بدي مسؤول عن المشكله. قال لي بس ما بدوش يطلع. انا في هاي اللحظه لما اذا قلب وزي ما بقولوا انا حكيت مع سعدي وانا سعدي قال له فانا رديت عليه اوتوماتيكلي حينها او ولا يهمك بشاور عمر. لك ما شاورتش في عمر ولا حكيت مع عمر بهذا الموضوع لانه كان الموضوع محسوم. عمر ما خلص فيش مجال يطلع عمر من السفاره ذاك الوقت. يعني هشام خبرني. هشام خبرك؟ اذا خبرني هشام خبرك. هشام خبرك. افترض انه خبرك. انت شو رديت انا رد على السريع عمر ما برفض البونس. انت رديت من عندك انه عمر برفض من السفاره. نعم. وصلك مقترح بشكل غير مباشر من خلال هشام رشدان. بس ما قاليش هشام انا حكيت مع السفير. تمام. لا. فهشام فعليا حكى بس انه في مقترح وانت رفضته. انا هشام اصلا لا اثق فيه انه يطلع عمر لا من قريب ولا من بعيد. اتصلت بالمعلم قلت له شيخ شي سبابه من الشام. يعني انا بقول ليش اللي دبي قال كاتب شخص بدين دين بورا. وقال لي ما انتم علاقه، قال لي ايش رايكم تطلعوا من السفاره؟ ايش من السفاره؟ بس قلنا انا موجود افتح الباب دخلت منكم كل علوم. بالليل الساعه 3 4 بالليل يفوتوا بخدوم بورا. بس تكونوا موافق طبعا. موافق بس عملت خطاب ما بنرجع راسنا. قلت له هلا حدا لا ما صار موافق. انا حسيت عليه. قال لي $5 بنسلمك اياها يا بصربيا يا بتركيا. حتى ما قال لي انا ولا حد، قال لي احنا بنسلمك يا بريشيريا. بعد أشهر من الاغتيال وبعد ما انذكر اسمه في تحقيق الجزيرة في نقطة فيديو الانتحار تحديدا، استبق رشدان الكشف عن هذا المخطط وقام بنشر منشور على الفيسبوك خاص بأصدقائه فقط بيعلن فيه عن المخطط دون الدخول في التفاصيل، وبسمي محاولة إخراج عمر مساهمة في حل قضيته، وبيأكد على تنسيقه الكامل مع السلطة الفلسطينية وإنه أوقف كل شيء قبل بيومين من الاغتيال. هل بالفعل أوقف كل شيء؟ ولا أوقف كل شيء كم يوم مثل ما قال للمعلم بالتسجيل؟ طيب خلونا نفحص فرضية إخراج عمر من السفارة من نقطة التسميم غير المفسر حتى الآن، وخلونا نتذكر إنه عمر ترك عايش، وننطلق من رأي ممدوح زيدان. عمر دس له شيء جعله يستفرغ وأصبح من السهل ضرب عمر على رأسه بآلة حادة، ونقول إنه التسميم يعني دخول سم لجسم عمر مش شرط بهدف القتل، ونفترض إنه الخلل اللي حكى عنه سلافتشو هو استفراغ عمر للسم. أول سيناريو بكون عنا هو التسبب بأذى أو خلل بصحة عمر ليبرر إخراجه ونقله للمستشفى لاحقا، وسيناريو التسميم الثاني بكون بقصد التخدير لتسهيل خطفه أو تسهيل استجابته للخروج من السفارة اللي كان برفضه. كل الناس اللي كان السفير يبعثهم لتخويفنا وليخوفوا عمر وإنه السفارة مش آمنة والسفارة ممكن يكون يعملوا ويسووا كله كان السفير كانوا نفس الحكي يحكي. تسليم عمر ضربه وإنها السفارة غير آمنة وإنه ممكن يفوتوا عليها بكل شيء. حطوا حبة إسهال، حبة دوخة إسهال. هنا لقيناه مستفرغ، حملناه وركبنا فيه على المستشفى. هو ما يكون واعي كان حتى شو صار عشان يضحي بكره مشر عرضين. على السفارة اللي نسهر عنده لقيناه نايم على الأرض مستفرغ. وأخذناه دغري على المستشفى. والمستشفى إجا عندنا بالغاري طلع من السفارة. قبل أن نتناقش ماذا سوف تعمل؟ فرد زوجته يحضر الطبيب إليه هنا. قلت افترضي إصابته زايدة واحتاج إلى عمليات ستحضر غرفة العمليات. وهنا ردت علي بعصبية وأشارت لها قد كان والدتي يجلس عليها وقالت خليه يموت هو. فرديت وقلت لها خليك محضر خير ويجب أن نفكر بعقلانية. وقلت لعمر لا تفكر أن أحد يستطيع أن يخرجك جبرا عنك من الصفوة.
كل حركاته، في الطالع صار يسواق يشتغل عنده احيانا. كان واحنا موجودين في بلغاريا يعني كمان في عز الدين المرحله الاولى يعني، حتى يعني لما كانت تصير اعتصامات عند السفاره دائما موجود جوا في السفاره يعني كانه مداوم. قلت لعمر لا تفكر ان احد يستطيع ان يخرجك جبرا عنك من السفاره، ولكن نحن نريد ان نجد وسيله المناسبه لقضيتك ويجب ان نتساعد معا. لذلك وهذا الحديث كان قبل سفري إلى الأردن بيوم واحد، حيث سافرت إلى الأردن بتاريخ 5/2/2016 وعدت بتاريخ 25/2/2016. عودة وليد العطي لصوفيا بتاريخ 25/2/2016 قبل بيوم من الاغتيال اللي صار ب26/2/2016 ومرافقته للسفير ما بعد الاغتيال. كله صدفة؟ ما في شيء مخطط، ولو بعد 50 سنة رح تضرب قصة الحقيقية. ليش استنى 15 سنة 20 سنة قبل ما يموت أبو محمد أو قبل ما يموت جمال لحتى يحكي الحقيقة؟ لا احكوا هلا. أنا إنسان ما حد قبلي فلسطين، بس أنا بقول لك المساد ضمن العراق. هلا المساد ذنبه إنه طلبوه، هو اللي حرضوا القطة اللي فتحوا عليه باب مسكر. ولا بالعملية قتله ما في لا مصاب ولا خرا ولا هيك. جماعتنا كلاب خايفين، جماعتنا اللي بالسفارة بدهم يطلعون من السفارة بأي طريقة. أكد لي مصدر مطلع وجود شاهد بلغاري من الجيران شاف وصول سيارة بيجو صغيرة وسيارة أخرى 7 ركاب باب السفارة في تمام الساعة 3:33. نزل منها من 3 ل 4 شباب دخلوا السفارة وضل سائق السيارة الثاني في سيارته. سمع الشاهد صوت صراخ داخل السفارة قبل مغادرتهم وقام بإبلاغ الشرطة من غير أي استجابة. قام الشاهد بتوثيق ما رأى في فيديو سلمه للسفير صباح الاغتيال. قام السفير بإرساله إلى رام الله ليتم بعد ذلك استدعاء الشاهد من قبل الشرطة البلغارية ويختفي بعد نقل سكنه. وحاولوا صحفيين آخرين حققوا من قبل في هاي القضية تأكيد هاي المعلومة أو نفيها من مصدر أول من خلال الوصول إلى الشاهد أو الفيديو. عجز الجميع، ولكن ضل تخمينهم وحديث المصادر وحتى حديث السفير والعاملين في السفارة حول الفيديو والخلاف على محتواه دليل على إنه في شاهد وفرض عليه التستر على ما رأى، تماما كالتستر على الكثير من تفاصيل قضية الشهيد عمر النايف. خلال المرحلة الأخيرة من العمل على هذا التحقيق أصدرت عائلة عمر والجبهة الشعبية بيان وموقف بيستنكروا فيه إشاعات ودعايات انتشرت على الفيسبوك والواتساب تدعي الكشف والوصول لقاتل عمر النايف، وبتتهم القيادة السابق في الجبهة الشعبية وصديق عمر سعدي عمار بتسميم دواء عمر وقتله. عند البحث عن أصل ومصدر الإشاعة بتلاقيها منشورة على صفحات غير موثوقة ومجهولة الهوية، وما بتلاقي حدا نشره من المتابعين للقضية أو من ورد أسمائهم فيها إلا وليد العطي، واللي نشره على صفحته لأصدقائه فقط بعد وقت قصير من نشر الإشاعة وبالتزامن مع انتشارها. الجبهة الشعبية والعائلة قالوا إنه هدف الإشاعة حرف البوصلة والتغطية على القتل الحقيقيين. شكرا للجميع، شكرا لكم اللي شرفتونا واحنا سعيدين فيكم ومشكورين كتير وشكرا لكم. مرحبا، أنا مدون وهذا العمل بندرج تحت إطار صحافة المواطن اللي هي صحافة الشارع والصحافة الشعبية. صحافة المواطن اللي كان لها دور كبير بكشف الكثير من الحقائق والتفاصيل، واللي بتعزز دورها اليوم في واقع الحريات اللي بتمر فيها الصحافة في البلد. بمساعدة الأصدقاء الصحفيين ومساعدة المنتمين لقضية عمر قدرت أوصل لهاي الاستنتاجات والفرضيات وعجزت أكمل وأوصل لغيرها. ما عندي أي صفة تنفيذية للاتهام أو التحقيق مع أصحاب الشبهات، ولكن على مدار 1.5 سنة من العمل على هذا التحقيق اليوم نقدر نتأكد إنه هنالك إرادة لإغلاق ملف عمر النايف دون أي إجابات، ولم يكن هنالك منذ اليوم الأول إرادة حقيقية للسعي للحصول على إجابات، للسعي للحصول على الحقيقة، بل هنالك تعمد لإخفاء الحقائق وإخفاء التفاصيل التي قد تساعدنا للوصول إلى أي حقيقة تدلنا إلى القاتل أو إلى حقيقة ما جرى مع عمر النايف. هنالك إرادة حقيقية للتستر على قضية عمر النايف وعلى قاتل عمر النايف، ولعله خير.